عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو الثاني ديالي في قناتي. ان شاء الله غادي نستمر في هذه القناه، نبقى نصور داكشي اللي كندير في نهاري هكا ملي نكون مساليه. ايوا وصافي. المهم هنايا بديت بالقهوة ديالي الصباحيه. اكيد القهوة التركية انا ما كنستغناش عليها، كتعجبني وكترد لي ال moral كما نقولوا، كتسقد لي ال moral. صافي درت القهوة ديالي غادي نشربها. صراحة الجو هذا النهار، شنو غادي نقول لكم، الجو في الصباح كان شوية ديال الشمس، جو زوين ديال الخرجات، ديال تخرجوا تدوروا، تخرجوا شي جريدة تجلسوا. ايوا المهم الجو في اسطنبول هو متقلب، شوية كيكون برد، شوية كيكون الصهد، شوية كيكون الشتاء، شوية كيكون الحراره. ايوا صافي مع هاد النهار السبت، ايوا تشهيت في الصباح هكا شي حاجه ديال المغرب. المهم تشهيت شي حاجة ديال المغرب وبغيت نصايب قريشلات. اول مرة غادي نصايبهم. صراحة انا ما كيتباعوش في اسطنبول ولا في تركيا، ما كاينينش. فقررت نصايبهم والحمد لله الحمد لله الحمد لله انهم صدقوا لي. المهم درت الطحين، العسل، درت الزيت، نص كاس ديال الزيت. المهم المقادير اصلا كلشي كيعرف، je pense القريشلات كلشي كيعرف يديرهم. درت شوية الزنجلان، درت حبه حلاوه. المهم نسمتهم مزيان، عطات واحد الريحة في الدار فكرتني غير في هذوك الايامات زمان تاع المغرب، ملي كنجمعوا في العائلة ولا الضياف ولا غير هكا بيناتنا حنا في الدار، كنجلسوا حدا الباب، كنفتحوا الباب، اتاي، قريشلات، كرواسون. الصراحة ودرت الخل حيت شفت واحد البنت قالت بانه كتخليهم زعما ما كيتفتحوش من الفوق ملي كيطيبوا، ما كيتشققوش كما نقولوا. وفعلا والله الا بصح ما كيتشققوش. درت انا مزهر، مزهر الصراحة عطاه واحد المذاق وواحد الريحة واعرة واعرة بزاف. صافي وعجنتهم بما دافي. العجينة سهله، اقتصاديه، ناجحة 100%. عجبتني بزاف، خديتها غير من تيك توك من واحد البنت. المهم صافي درتهم، من درتهم خليتهم يخمروا ومشيت انا دوشت، حيدت عليا الدوش الصراحة حيت كنت عيانه وكان خصني دوش. خليتهم يخمروا، من جيت درت لهم هكا، قطعتهم زعما دوائر صغيرة حيت هما déjà كيخمروا وكيتنفخوا في الطياب، وبقيت كنكرصهم بحال هكا باش حتى ملي يتنفخوا ما يتنفخوش بواحد الطريقة اللي كبيره، كيجيو زعما مسطحين، فهمتوا كيفاش؟ ايوا صافي درت داك الصفر بيضة اللي كان باقي لي من بياض البيضه، درت معاه الخل عاوتاني ودهنتهم. صراحة هاد الطريقة هذه واعرة عجبتني، وكيعجبني انا الحوايج الساهلين الناجحين، ما كيعجبنيش ديك كثرة المقادير، كثرة هذا والضياعه في التالي ما يصدقولكش كما زعما كما خصهم يصدقوا. الحمد لله درتهم اول مرة بطريقة زوينه، بطريقة زعما ما فيهاش مكونات بزاف، ودرت تبارك الله راه خرجت لي ستة القريشلات، وقريشلات زعما كبارين، زعما ماشي صغار ولا راه تاكلي غير وحده تشبعي. صافي هذيك زينتهم من الفوق بالزنجلان، وكانت عندي شوية ديك زريعه القرعة وواحد جوج درت فيهم هكا زريعه القرعه. المهم غير هكا غير الزواق وصافي، هكا كيعجبني هكا المنظر. دخلتهم الفران، والله ما عرفت شحال خداو لي ديال الوقت الصراحة مانيش عارفه، بصح ما خداوليش بزاف، je pense واحد 15 دقيقة 20 دقيقة كانوا طايبين، زعما طايبين ديال بصح، على حسب الفران عاوتاني. شوفوا الشكل ديالهم جا واعر، واحد الريحة طلقت في الدار، والله والله زعما راه السعادة السعادة كما نقولوا، راه فكرتني غير في المغرب. الحمد لله صدقوا لي، صراحة كنت خايفة ما يصدقوليش، حيت راكم عارفين اول مرة غديروا شي حاجة تقولوا ما تصدقليش كتعصبوا، surtout ملي كتكون هكا في خاطركم، يعني ماشي غير مشيناها وصافي. صافي راني كنصور لكم زعما كي جاو، حيت راني فرحانة بهم، فرحانة بهم بزاف بزاف، و عجبوني يعني حتى الشكل ديالهم عجبني. بقيت غير كنصور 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 ونصيفط العائلة ديالي، نصيفط لصحاباتي، الناس اللي كنعرف. ايوا المهم من كليت وفطرت الحمد لله، درتهم مع اتاي مغربي، الحمد لله على نعمه المغرب الصراحة. من بعدها خرجنا الصراحة كنت كان خصني شي حوايج في كراتيس. كراتيس معروف في تركيا بزاف، كيبيع منتجات تجميليه، عطور، داكشي صراحة زوين بزاف، وكانوا دايرين تخفيض، وقلت ضروري خصني نمشي نجيب داكشي اللي ناقصني، نجيب داكشي اللي خاصني. صافي هذيك خرجنا، شريت داكشي، صراحة كان اثمنه مناسبه. وهذا كراتيس راه فيه les marques، فيه حوايج d'origine، ولكن كيكونوا باسعار رخص. زعما راه شريت منه شي حوايج، دابا نوريكم في الفيديو في الاخر، زعما في الاخر ديال الفيديو غنوريكم كاع داكشي اللي شريت، وغادي نوريكم كاع داكشي علاش كيصلح. ونقول لكم حتى الاسعار صراحة الا كنت عاقله. الا ما كنتش عاقلة غير سمحوا لي، صافي. غادي نوريكم دابا غير داكشي اللي شريت ونشوف. المهم نبدا معكم. شوفوا gratis، راه اللي جات لتركيا خصها ضروري تمشي ل gratis، surtout ملي كيكونوا دايرين تخفيض، ملي كيكونوا دايرين solde، واعر بزاف الاسعار ديالو. خديت الشامبان حيت كان خصنا شامبان. Pantene déjà معروف، يعني ما غاديش نهضر عاد عليه عاد، وزعما انا كيعجبني زعما Pantene. شريت حتى هاد démêleur ديالو ولا واش يقولوا له، كريم ديال الشعر، والله الا نسيت واش كنقولوا له. المهم crème démêleur، شي حاجة هكا ديال الشعر، حتى نشوف كي داير تستعمل. وشريت هذا احسن مزيل مكياج بالعالم كله كله كله، والله العظيم احسن حاجه. كينقي البشرة ديال بصح، كينقيها من كل حاجه. واخا عرفتوا، واخا تغسلوا وجهكم بالصابون وبالغسول وتدوشوا وتحكوا، ملي كديروه موراها كتشوفوا الوسخ خارج لكم من وجهكم. انا déjà راه عندي وقرب يكمل لي، وين مشيت هذا النهار لقيت بانه خصني نشريه. المهم داك gel douche، وهذه صابونيه ديال الحب و les points noirs. سولت ChatGPT عليها، قال لي زوينه، غادي نجربها ونشوف. غير هي كتنشف الوجه، خصها مرطب موراها. هذا السيروم ديال الشعر، كان خصني السيروم ديال الشعر الصراحه، حيت شعري نشف شوية مع راني كندير شي ماسكات ونشف شويه، donc كان خصني السيروم ديال الشعر هكا اللي غادي يرطبولي. وشريت هذا المرطب. صراحة انا كنت مشيت على واحد المرطب اخر، كنت مشيت على واحد المرطب ديال ماركة واحدة اخرى، ولكن ما لقيتش وخديت هذا. مع انني انا ضد زعما منتجات ديال المقاطعة وداكشي، كنحاول اني نركز فيهم، ولكن ما عندي ما ندير، شريت هذا. هذا vitamine C، راه déjà عندي، شاركته معكم في الفيديو اللي قبل، وخديته حيت قرب يكمل لي، حيت زوين بزاف. وشريت هذا كيقولوا له الجيل ديال الحواجب. انا شفت هاد الفترة هادي، شفت كلشي كيهضر عليه، شفت كلشي كيقول لك شريوه، وشريته ومن جربته راه خطير خطير بزاف بزاف بزاف. يعني اللي لقاتو غير تشريه، والله الا لقاتو غير تشريه. المهم انا شرينا حتى شي حويجات هكا للدار. انا كيعجبني داكشي ديال الدار، داكشي ديال الفناجان ديال القهوه. شريت هادي على حساب البيكنيك هكا، الا بغينا نخرجوا شي pique-nique نديرو فيها اتاي، نديرو فيها داكشي نديوه معانا. مع déjà في العيد، عفوا، مع في العيد غادي نخرج انا وصحاباتي نمشيو للبحر، donc قلت نشريها باش ناخذها معايا. شريت هذه على حسب ال ice coffee باش ندير قهوة بارده. كو عارفين دابا حنا داخلين للصيف وخصنا قهوة باردة، عصائر، داكشي. شريتها، انا كيعجبني بحال هادشي. وشريت هاد الفنجان ديال القهوة نسكافي. شوفوا انا راه مهووسه مهووسه فناجين ولا اي حاجة كتخص المشروبات، كنحماق عليهم. شريت هاد الترموس هذا نتاع، المهم كيخلي حاجة سخونه، وداك اللي مبلع فيه راه فنجان ومعاه جوج فناجن اخرين، زوين بزاف. حتى واش على حساب هكا البيكنيك ولا نمشيو شي بلاصة نديرو اتاي، نديرو قهوه، نديوها معانا نشربو. صراحة زوينين بزاف، والاثمنه ديالهم راه رخاصين الصراحه، هادشي هنايا رخيص بزاف. وشريت هاد جوج شيران وريتهم لكم هكا على السريع، الصراحة عجبوني، في ال jaune وال gris. ايوا صافي، هادشي اللي شريت في هاد الساعه. المهم فرحت راسي، كيعجبني نشري الحوايج وهكا نشارك معكم. وشوفوا باش قلت لكم انه اسطنبول راه الجو ديالها متقلب، راه vraiment متقلب. شفتوا وريتكم في الصباح الشمس، دابا راه طاحت واحد الشتا، واحد الشتا طاحت، والله العظيم تقولوا شي واحد كيكب الماء من السما. ايوا صافي، هادشي اللي كاين في هاد الساعه.